هو الذي تقدم الشكاية والسيد رئيس الحكومة بناء على طلبي. ماشي انت مباشرة؟ ما عنديش الحق قانونا. والذي يجب ان يؤكد الشكاية، انا اؤكد الشكاية للسيد رئيس الحكومة، رئيس الحكومة هو رئيس الحكومة باش يعطي الاذن، يعطي الاذن. لا لا لا، يحيل، هو الذي يحيل. رئيس الحكومة، رئيس الحكومة هو الذي يحيل على النيابة العامة، ماشي شي واحد. انا الضحية هي، ولكن الاجراءات المسطريه وفق القانون المسطره الجنائية كتحيل السيد رئيس الحكومة. ما ندخلش. السي المهداوي يطلب رئيس الحكومة اللي حضر ياكد الشكاية، ماشي انا. ولكن هناك عدم فهم في القانون. المسالة الثانية الاخرى اللي بغيت ناكد فيها هو اجي نجيب كيدعيو واحد مجموعة الوثائق. انا نقول لك مثلا تيقول بان وهبي مذكور في المحضر ديال اسكوبرس، ويقول الحقيقة، يقول كيفاش انا مذكور؟ واش مذكور انني شديت رشوة؟ واش مذكور انني كندير المخدرات؟ واش مذكور انني حضرت شي لقاء مع هذا السيد ولا عرفته؟ ولكن هذه حقيقة ان اسمك مذكور. ايوا، ولكن كيف هو ذكر؟ وهو غير مسؤول عن التاويلات. لا لا، ماشي تاويلات. يقول.